تحية طيبة زبائننا الكرام، وفرنا لكم الرمج البهار ال super green line الأصفر. بسم الله. طبعا هذا كيس نسولف حسن. شيء اكيد لازم كيس ما يجي. بيه حيلاني. ها باله. واتركني منه وهيك ما لي شغله، ما لك شغله بيه. يلا خليه. هذا الكارت مالته super. سوبر، يا الله، بسم الله. هذا بهار اخوان. هذا بهاري. 40 كيلو. okay. بسم الله، عاشت ايدك على هالعرض. باوع يعني. عاشت ايدك. طبعا بالمناسبة هاي الباله مبيوعه. هي البالة هاي انباعت. هيمن هاي، بس احنا ترخصنا منها وكسرناها. تدلل. باوع يعني. شوف البناطيل مالته. فول. الولادي مالته يخبل. حاجة مفول. شوف التصفيط مالته، باوع. عاشت ايدك حجي، هو زيدان معروف. هذا البهار اخوان، بالتاكيد 40 كيلو، عدد ما معلوم. باوع يعني. شوف اعماره كلش حلوه. شوف ال straight. حاجة كلش حلوة ومرتبه. بالك مصفطيها، تدري شنو؟ مكويه. بنطلون، تيشيرت هيك. تبس عليها شلون قطع. قديفه هذا. ايمن تعال، ايمن تعال مكان. عرض لنا بعد راعي، عاشت ايدك. شوية سريع. حسن، هذا ايش قد الوزن؟ 40. 40 كيلو super. سوبر ام بهاري. اللايون المصفطه بهاري. هذا زيدان. بهاري. وعندنا شنو؟ عندنا الشتاء. عندنا شتاء وعندنا صيف اللي يريدها من وعندنا الصيف. صيف. ثلاثة الموجودات. وعندنا الكريم. وعندنا الكريم الشتائي. شوية سريع ايمن في دول عمرك. اعرض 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 اعرض، خل بين ما يجيبون شريف ويجون. يلا. خلي يصير 6 دقائق حسن. ايه بهار اخوان، هذا ولاد بناتي للتاكيد. ايمن، شنو رايك ايمن؟ والله كريم. فوق الحج. كله مصفى. درجه أولى. قطعه تعبانة ما بي، نظافة 100% شرط. انكتها انكتها اخوي انكتها. حسن، هذا يتوفر يم الوليد ويم الحسن. شيء اكيد متوفرات ذن عندنا اثنيناتهن. حتى صيفي. 40 كيلو الاولى البهاري الزيدان. هذا الرمج شوف نظافة 100% شرط اخوان قدامكم. بدر ردين على بجامه خفيفة، على شيء، على فستان. هو من اسمه بهاري اخوان، من اسمه بهاري. هذا نظافة 100% شرط. ايمن نعرض، مو بس شمر، عرضي. المعارض. عرض انت غير تشوف الناس يعني. المعارض. صح. غير مبين. عاشت ايدك، عاشت ايدك. با شوف الترتيب. صور صور صور. كملها شوف. خليه يمسح له. والله ودك. ما يخالف ما يخالف، حاضر. يا عم جدك. كل الاعمار بي من سنة ال6 وتطلع بيه قطع حمية ال7. هذا الاعمار مال الزيدان. عاشت ايدك ايمن، عاشت ايدك. با حاجة حلوة ومرتبة. بعد هو البهار مال زيدان معروف. 40 كيلو. عاشت ايدك باو. كله مصفى. كله مصفط، حاجة حلوة. باع باع القطع. كله مصفى. وين؟ ايمن اعرض، لا شمر. لا لا ايمن، عرض عرض فيديو. باع. لا عبالي كم قطعه مصفى يا اخي، مصفى. كله مصفى. كله مصفط شيء اكيد. كله مصفى. باو باو، شوف القطع، شوف البنطلون مالته شلون حلو ومرتب. باو حجي باو، حاجة حلوة وحاجة مرتبة حجي. شوف التيشيرت مالته. حاجة قطع غير ما مستخدمين بعدهم. باع الفوق. بالعافية ام هيمن. الف عافية. هاي رزق وعافية. على صفحة. اولادي احبابي. رزق وعافيه. سبعة اولاد الحسين. ها شوفوا. هو مصفط اولاد الحسين. هذا يمه موجود. ايوه. آه. شوف النظافة، شوف الترتيب اخوان. هاي بدي على بجامه، على بنطلون، على تنوره، على over، على كذا بالليبر. حاجة حاجة كلها ما مستخدمة بقى. شوف الاعمار اللي بيه. هذا اعمار 11 سنة عمي. محمد ياخذ 7 بعض. سنوات و8 سنوات و9 سنوات وسنتين. الله يرزقك. هذا الرمج full. هذا وبهاري. الرمج المطلوب بالسوق حاليا هسه الاعمار مالته. باوع عيني. حج الزيدان full بعد باوع من عمي. بعد لوز. بس باع التصوير باوع. ياخذه هو. هاي هيك هاي ماك شايف هاي مال الدشاديش والبناطيل باوع عيني. باوع حبيبي. حاجة مفوله حجي. تحدى اكو هيك نظافة بالسوق. افتح. شوف شوف الفساتين. تحمل شوية الحر ما يخالف. هذيك كذي حاجة حلوة تسوى. اهم شيء الزبائن. الزبون يستاهل. والله اهم شيء عندنا زبائننا يطمئنون. الحاجة الزين. عم شو هاي الفستان. حاجة مفوله و top. كله بهاري. ما ابي قطعه. كله بهاري حجي، كله بهاري. ما مستخدم. شوف بعد. والقطع البيت. شوف التيشيرتات. با. شوف البناطيل. حاجة مفوله. شوف القطع اللي بيه. الا مفول عمي. ايش تعرض انت؟ واو. ايش تعرض؟ كله مصفط. نومه هيك شوية، نومه هيك. كله مصفط. الا لوز. كله مصفط. لا تطشر خاف المهم خطيك تعدل. للطلب او استفسار مراسله ال page واتصال على رقمنا الموجود. رمج بهاري 40 كيلو الزيدان الدرجة الاولى ابو اللايلون المصفط ال full نظافة. ومستحيل اكو هسه هيك وشي اكيد السوبر. واحنا بالخدمة اخوان. شتي لكم مسر. يلا.